السلام عليكم، نتمنى كاملين تكونوا بخير ان شاء الله. في هذا الفيديو غادي نشوفوا مدينة كالاهورا. كالاهورا هي مدينة صغيرة بزاف كتواجد في الشمال ديال اسبانيا، هي من اصغر المدن في اسبانيا. عدد السكان ديالها فهو 25,000 نسمة حسب اخر الاحصائيات في 2019. المساحة ديالها فهي 93 كيلومتر مربع. نتمنى ان هذا الفيديو يعجبكم وتشوفوا الجمال ديال هذه المدينة الصغيرة، الجانب من الطبيعة اللي فيها، منتزهات، الحدائق والشوارع ديالها. ما غاديش نجيب لكم الشوارع كاملة، ولكن بعض الشوارع، بعض المنتزهات اللي كاينه في هذه المدينة الصغيرة. كما كتشاهدوا، هذه مروحية تابعة للشرطة ديال المدينة كالاورا. You won't let me go. I can صراحة مناظر زوينة وزوينة بزاف، خصوصا في فصل الخريف. تمنينا ان المدن ديالنا المغربية، خصوصا مدينة بني ملال، انه يكون الاعتناء بالمجال ديال الطبيعة. عندنا حديقة الذهب الاولمبي، ولكن المسؤولين ما قايمينش بالواجب. Yeah, I know, yeah. You won't let me down. I know, yeah. You won't let me down. I feel it. You won't let me go. هذا الفضاء كيف ما كتشوفوا هو فضاء اللي واسع بزاف، 3 4 كيلومتر طولا. ممكن الانسان يدير الرياضة، ممكن انه يجيب الوليدات ديالو.